السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما شاهدنا الأنباء من طيبة المختار علمنا يا مولانا عن حبيبك المرتضى هو علموني ذكر الرحمن هو أوصلوني حب العدنان هو علموني ذكر الرحمن هو أوصلوني حب العدنان كيف أنساه وهم دلوني كيف الأنصار وهم دلوني على العرامي هو علموني ذكر الرحمن هو أوصلوني حب العدنان يا شادي الله ذكر الأصياد الله والنية الشادي ذكر الأصياد ملكت الهادي ملكت الهادي هم أهل الله هو علموني ذكر الرحمن هو أوصلوني حب العدنان ما مد لخير الخلق يدا أحد إلا وبه سعيدا فلذاك مددت إليه يدي وبذلك كنت من السعداء ما مد لخير الخلق يدا أحد إلا وبه سعيدا فبذاك مددت إليه يدي وبذلك كنت من السعداء سبحان من ذكره عز لذاكره فهو جليس له الله الله سبحان من ذكره عز لذاكره فهو جليس له الله الله نحن العابد له في ذكره شرف نحن العابد له في ذكره شرف لا نووا فطر الفافا ذا العبد مولاه سبحان من ذكره عز لذاكره فهو جليس له الله الله سبحان من ذكره عز لذاكره فهو جليس له الله الله صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين
البدير السراج المنير ختام الأنبياء أشرف العالمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين طه النبي العدنان منقذ الأمة أحمد أبا القاسم كاشف العمى طه النبي العدنان منقذ الأمة أحمد أبا القاسم كاشف العمى ذوي الهدى والتقوى والفضل والمنى يا محمد آخر وبجوارك محتمي طه النبي العدنان منقذ الأمة أحمد أبا القاسم كاشف العمى طه النبي العدنان منقذ الأمة أحمد أبا القاسم كاشف الأمة ذوي الهدى والتقوى والفضل والمنى يا محمد آخر وبجوارك محتمي